أشياء حسيت فيها لما قللت من استماعي للأغاني. واحد، التركيز. قبل كنت لما أتمرن، لما أمشي، لما أكون في السيارة أغاني، وهذا الشيء يدخلني في مود الأغنية ويخليني ما أستشعر الواقع وأركز في تفاصيل الواقع وأستشعر النعم، يعني أكون مركزة حاضرة هنا والآن. فصرت لا، كل شيء أعطيه حقه وقته والجو اللي أنا فيه. الشيء الثاني، لما بطلت أغاني مودي واستقراري العاطفي صار متزن. كلنا نعرف ان الاغاني تاثر على مزاجنا، سواء كانت اغاني حزينه هي تدخلك في مود الحزن، يمكن ترجع لك ذكريات وتخلي نسبه تخطيك للصدمه اقوى، لانها تزيد تغرقك في هذه المشاعر. ومثلا اذا كانت اغاني تحفيز تخليك تحس انك طاير في السماء وانت ما سويت شيء اساسا، فترفع لك الدوبامين بزياده. السبب الثالث لحبنا لسماع الاغاني ان احنا نبحث عن شعور معين، وجذر هذا الشعور قد يكون متعه، سعاده، ابغى ملي وقتي. فجرب انك انت تستبدل الاغاني بانك تتدبر القران. القرآن يعطي الإنسان راحة نفسية وسعادة ما تلقاها عند أي شيء في الدنيا، أي كتاب، أي متعة خارجية. القرآن مصدر سعادة داخلي. فاستبدل الأغاني بالقرآن وشوف كيف واقعك يصير.